علاش ظاهرة ال sport كثرت في الليسيات والثانويات واللي ما عندها حتى معنى؟ اليوم نحكوا على ظاهرة وشكون المسؤول عليها، خاطرش حتى واحد ما حكى عليها ولا قال الاسباب تاعها. بصح انا دائما كي نبغي نخلق المواضيع وكاع الناس ما حكاتش عليها كاع، المهم انا نبغي نحكي لها، راك فاهمني؟ اه والله العظيم. السلام عليكم خوتي وخياتي، قبل ما نبدو ما تنسوش الصلاة على محمد على افضل الصلاة والسلام. وقبل ما نبدو، لا راك جديد في القناة ما تنساش تشترك ودير j'aime وفعل الجرس باش تبقى ديما معنا. قبل ما نبدا، هذوك الوجوه تاع العباد اللي تنمروا على صوتي، قال لك محتوى ناقص والتقليد ومنا ملي راك تحكي على الليسيات ومنا ملي، راك فاهمني خويا العزيز ولا اختي العزيزة، ما جبدني نفتح في كماميركم، كمامير الشر وكمامير الهم، راك فاهمني خويا العزيز؟ راح نقول لك حاجة خويا العزيز، الكلام تاعك اللي قلته لي وزيفتته لي ومنا وايموجيات وكذا دخله في عيني. شارك باغي نقول له شابان نقول لك كلمة منا، ما لا غالب انا احترام، زعما لا غالب نبغي الاحترام والمودة والرحمه، تحمس فيها الرحمة والمودة، المهم نعملو عيني، راك فاهمني؟ المهم بدون اطاله، المهم دير j'aime، abonner، وال social media تاعي راه الفوق تحت، مش عارف جدها وراها، parce que راني منارفي، نيرفوني هادو صحاب ال sport، وزاد هادو صحاب المتنمرين هما حاسبين روحهم توم كروز وجورجينا، تخلطوا يولوا كومبو كروز زدهم. المهم بدون اطاله، هي الفيديو. اليوم نحكوا على ظاهرة sport واللي ما عندها حتى معنى. والله تجي وحدة تقولها باغي سبوتي واحد ومن النوم ليه وكراشة في ال lycée، زعما توم كروز تاعهم هو 1000 ما عندك في جيبها. والله لا نقول خوتي، والله زعما فاهمني. اي المشكلة الناس قاعد تشوف هذا sport من النوم اللي هي المشكلة كبيرة، يقول لك انا نحن الاصل والباقي تقليد، زعما compte officiel موثق من الانستغرام. صارك تترشق، يرحم جدك، يرحم جد اللي خلقك، صارك تترشق منا اصل باقي تقليد واصل، راك حاسبه كراكو ولا قفطان، اصل باقي تقليد وتقليد باقي. ايوا المشكلة الواعره كاع تجي واحد سبوتي ولا واحد سبوتي يقول ما توريليش compte تاعي وما توريش اسم النوم اللي راك فاهمني، انا ما تفضحنيش. وخاطر تيجي بنادم خلاص كاع من كوكب المريخ يقول باغي نسبوتي كلاسا كدا ومنا و lycée وافضل lycée ومنا فيه الزعامه، زعما فيها الفشايات يجوا عندها يقولوا oh c'est my top is c'est my، راك فاهمني؟ ايوا منا لي اي مشكلة كل خطة sport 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 sport، وين ندور نلقى sport، وين نلقى sport sport. المشكلة ماشي واحد يحلو في عام compte يقول لك نحن الاصل والباقي التقليد، نحن الاصل والباقي التقليد، يعني يقول لك سبوتي انت مهني، سبوتي انت مهني، ساك سير حاسبني دين ندفع فيزا وسبوتي انت مهني، ساك يرحم جدك ما عنده حتى فايدة، يرحم جد والديكم. les nerfs تاع صحاب المتنمرين انا نردهم في صحاب ال sport، وانا منهم اللي كنت داير sport، راك فاهمني؟ تسمى يخليني ساكت وصاي. والله العظيم إيه نقولوا لا زعما دخل منها دراهم ولا كاش عفسه ولا 1000 ولا 2000 ولا زعما كاش مدير يخلص يقول هاك زفف لي غاية ولا سد ال compte ولا زعما انت راك سد ال lycée، يرحم جد. ايا تصدق بزاف من النوم اللي يقول روح عند ال sport يدبر راسه ومن هو يدخل في مشكلة وانا في مشكلة وانتم في مشكلة، بصح حبس نتوما علاه. المهم بصح كيما راك خويا العزيز ولا اختي العزيزة، راك تفرج راك تضحك، يا عاونا ديرنا j'aime باش راك تستنى خويا العزيز، دير j'aime باه الفيديو يطلع وتضحك وتكتسب معلومات ما تبي دير j'aime معليش راك رابح ان شاء الله، وقول امين. ما باه يطلع الفيديو، زعما partager مع صحابك، دير j'aime باه يطلع الفيديو وتضحكوا، وهذه هي زعما راني نتعب وكاع وغادي نحبس زعما. بصح واحد الفئة من المتابعين قال لهم ما تحبسوا يحملوا الشوابين ومنا، بصح الله يحفظكم ان شاء الله تروحوا بعين نتوما. اي كيما قلت لكم صحاب الحاكمين sport منا، المهم اي كيما قلت لكم ما في حتى فايده، وانا منهم زعما انا كنت حاكم ال sport، راك فاهمني؟ تسمى ما تخلعوش منا، كل واحد الله يحل compte، زعما بغى يسيز على شوا في الاول شوا. انا في الاول زعما حسبتها حاجة واعرة، ما نكذبش عليكم، هذا sport منا شكون هذا، بالك مدير، بالك surveillant، بالك استاذ حاله، بالك منا ايا زعما منا ملي راك فاهمني. زعما ما نكذبوش على خويا العزيز ولا اختي العزيزة ولا عمي الكبير ولا راك تشوف الفيديو، زعما انا ما تخلع ما والو، انا تاني كنت حاكم هذا ال sport وكاع، لولا حسبتها حاجة واعرة منا مدير يكون حاكمه ولا العساس ولا مدير استاذ surveillant، بالك يبغوا يتجسسوا على التلاميذ راهم يهضروا ولا من ايا صح ما علينا. ايا فاتوا عليا مراحل بزاف وعرفت كمامير الشر كمامير لكم، يعني كل واحد يبغي سبوتي وحده، سبوتي وحده من وحده عايزه، وحده عينها دايرة وحده راجلها وحده منا ولا وحده جورجينا صحاباتها، راك وحده تكاسي في واحد، وحده تعاير في صاحبتها، وحده منا، وحده ما تخربيش في يدها، وحده ايه ودي راكم شكون اللي هيكم يرحم جد عظيمكم كاع. المهم خويا العزيز ولا اختي العزيزة، المهم والله العظيم بالنسبة لي اختك من هذا الشكل، زعما انت راك طالع ال lycée ولا انت طالع ال lycée ولا هما طالعين ال lycée ولا هذه هي. إيه، طالع بعقلية جديدة خويا العزيز، زعما ما تروحش تسبورتي واحد ولا تقول انا كراشي في ديني منا وهمي ونحن اصل وباقي تقليد. حنبوك راك داخل lycée، مشي بعقلية تاع lycée تاع كبار تاع فاق. المهم ما فهمتش بغيت نقول، راك فاهمني، زعما فيق، ما جدك، فيق شويه، راك كبيره في عقلية كبيره، ماكش في بس سبوتي. انا اريد ان اسبوتي جداتي وعمي وخالي واحبهم دائما وذهبت الى عطلاتي طيب خويا العزيز، المهم هذه نصيحة من عندي، ما اخطيك مشكل، ما يتسبوتي واحد، ما يتسبوتي وحدة، روح عندها قول اختي راكي لما هي تعطيك كم ما تجيش عندي صاحبي تقول لي انت يا من راك خاطيني انا خويا انا العزيز، انا خاطيني هاد الصوالح وكاع، فاهمني؟ تما قرايتك، صلاتك، طاعة الوالدين، وروح نيشان، تجبد لا هاك لا هاك، ربي يوفقك، ما تدخل لا علاقة محرمة، لا تنمر، لا سبوتد، لا مش عارف مش يقول، لا هادي لا هادي، عاودي parce que على بالي هاد الفيديو غادي نطلقه مور الدور، تسمى غير حرز منا ولا من الهي ولا خرج من الجمعة، دعينا معاك شوية داك، فاهمني؟ دعينا كاش دعاء شباب، الله يرزقنا بالدري درية، راك فاهمني، زعما باك منا، شهادة البكالوريا، شهادة ايا راك باغي فيديو جديد خدا ان شاء الله خويا العزيز، ولا منا راه باغي story time ولا مش جدك سمو ولا تاع نهاري الاول في ال lycée، ولا عطيني موضوع راك باغي نحكي لك موضوع اخر نطلقك في الفيديو، يحكي لنا راه باقي لنا شهر تاع قرايه ولا تاع شهر تاع عطله ولا شهرين ولا ثلاثه، يعطيني مواضيع نحكي لكم، نفرغ قلبي معمر راني surtout هادو صحابني عايروني البارح، قال لك صوتك ومنا غادي غادي تصدي وزيد الكهولة منيرفيني، مازال ندير عليهم فيديو. البارح كانت كاينه وحده تما ريحة العرق وريحة راك فاهمني، تما ها والله. ايوا المهم خاوتي، ان شاء الله تحبس هذا المكان انا باغي ال sport وكاع، خطيك من التشكيل خويا العزيز ولا اختي العزيزة، روح قرا ولا خدم ولا سعى ولا تهلا في والديك ولا حج ولا عمر ولا باش جدك سبي دير. ايوا خويا العزيز، هذه هي، لا partager فيديو اللي عند اصحاب اللي حاكم اصحاب sport من lycée تاعكم، CEM، بيكون جامع، بحر، اللي حاكم sport تاع اي ولاية ولا بحر ولا المهم مش عارف راني نهضر خوتي، راني منيرفي والله العظيم. المهم قول حبس، راك كبير خويا العزيز، ماشي وحده شي مسكينه première année ولا deuxième طالعه مسكينه، اول مرة تقولها بين سبوتي سبوتي my crush سبوتي my ها ها يا اخوتي مالكم. المهم انا وصلنا لنهاية الحلقة اللطيفة الممتعة البشوشه، هذه هي، ولا عجبتكم من طريقه الكلام وضحكتوا ولعبتوا وزغرتوا، وهذه هي. commenter لي في التعليق وقولي فيديو شباب ولا ماشي شباب، قول شباب ولا ماشي شباب، ما تقولش شباب، دير j'aime، abonner، فعل الجرس باش يوصلك كل جديد، دير j'aime باه يطلع الفيديو، ما تبي تابوني ما تابونيش، باه دير تعليق ما ديرش تعليق، دبر راسك. المهم ان شاء الله روح راك رابح، ان شاء الله اللي عنده حاجة ربي يحققها له، واللي عنده قرايه ربي يفرحه، وتهلوا في والديكم، تهلوا في صلاتكم والدين الصلاة، وهذه هي. ما تنساش دير j'aime، abonner، راه وروح راك رابح ان شاء الله، روح الله ينجح كل واحد. وسبين نقول لكم خويا العزيز، روح راك رابح وراك ان شاء الله كيف نفهمك، روح راك رابح دنيا واخره، قسما بالله تدعمني ان شاء الله نوصلوا، رانا هاد وصلونا 10,000 ولا وصلونا 20,000 abonnés ولا مش عارف، وصلونا فرحونا ان شاء الله. روح راك شوف من هاد الدعاء انا ما تفرحني خويا العزيز، روح راك رابح ان شاء الله، يقول امين وصح، راك رابح راك رابح. 3 دقيقة تالي، وتهلا في والديك، واللي والديهم ميتين ربي يرحمهم، واللي عنده والدي ربي يطول في عمرهم، واللي عنده عائلته complet ربي يحفظها لهم، واللي عنده حاجة ربي يحققها له، واللي عندهم مرض ربي يشافيه ويعافيه، واللي عنده ميت ربي يرحمه. وهذه هي، نقول لكم سلام.